بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنحاولوا نهضروا على أهم الشعب اللي مطلوبة في سوق الشغل. دونك باش لي ستوديون تيسولوا بزاف هاد السؤال، يعني ان شاء الله مورا الباك ديالكم. دونك شنو هما الشعاب اللي غادي تحسن تعزلوهم باش تمشيو مزيان ان شاء الله في سوق الشغل. دونك هنا غادي نهضروا خصوصا على الشعاب ديال ليستا اوف بي بي تي، الانستيتوت سوبيريور تكنولوجي ابليكي. دونك هنا اول حاجه قبل نهضروا على الشعاب اللي غادي تعزلوا، دونك النصيحه الاوليه اللي خصكم تعرفوها الشباب هي اهم حاجه هي دير واحد الشعبه اللي نتوما تكونوا عاجباكم وباغينها باش تعطيو فيها مزيان. يعني il faut faire quelque chose qu'on aime pour exceller، يعني باش تمشيو فيها مزيان ان شاء الله. دونك حاولوا اول حاجه تشوفوا راه واش عندكم شي شعبه عزيزه عليكم عاجباكم، عندكم شي ميولات. دونك هنا هذه اول نقطه خصكم تشوفوا. دونك تاني نقطه، الا كانت عندكم شي ميول تقدروا تدخلوا السيت ديال لوف بي بي تي. قلنا دونك دخلوا السيت ديال لوف بي بي تي بوان ام ا. هنا غتشوفوا هنا غادي تكليكيو على لو سيكتور. دونك شفتوا هنا تعزلوا لو سيكتور دو فورماسيون. باغ اكزومبل نجربوا، هنا غتلاحظوا كاينين بليزيور سيكتور دو فورماسيون. دونك هنا باغ اكزومبل كيلكو سيكتور، كاين باغ اكزومبل الا جي سي، دونك ادمنستراسيون gestion et commerce. Quelle l'aéronautique, l'agroalimentaire, ainsi de suite. Quelle le mécanique, quelle éthique, nouvelles technologies d'information et de communication, quel métier automobile, l'offshore, ainsi de suite. Donc كاين بزاف ديال دونك باراميديكال، كاين بزاف ديال لي دومين. دونك هنا راك انا اول حاجه عندك واحد الميول، دونك تشوف شنو هو الدومين اللي هنايا تتميل ليه. باغ اكزومبل انتيك، وغتسيليكسيونيو ici دونك تكنيسيان سبيسياليزي باغ اكزومبل هنا عندكم الباك، وغادي تفلتريو باش تلقاو باغ اكزومبل لي برونش اللي كاينين في داك الدومين. دونك هادي اول حاجه. دونك حاولوا ديروا شي حاجه اللي نتوما عزيزه عليكم باش تاكسيليو فيها. دونك تاني حاجه نحاول نعطيكم انا دي زيكزامبل ديال دي فيليير اللي مطلوبين بزاف تبارك الله في سوق الشغل. دونك ولكن ماشي هما اللي كاينين بزاف، غنعطيكم غير كيلكو زيكزامبل. دونك باغ اكزومبل اول فيليير اللي غادي نبروبوزي، دونك كاينه في سيكتور سكون ابل سيكتور انتيك. دونك نوفيل تكنولوجي دانفورماسيون دو كومونيكاسيون، filière ديال technicien spécialisé en développement informatique. Donc la filière elle est très très demandée. Qu'il y a aussi une autre filière, donc par exemple AGC, qui est la filière de gestion des entreprises, donc technicien spécialisé en gestion des entreprises. Donc ça y a très demandé sur le marché du travail. Qu'il y a aussi نقدروا نشوفوا une autre filière اللي qui est très très demandée حتى هي مزيانه. دونك هي الالكتروميكانيك. دونك الكتروميكانيك لان تجمع بين الالكتريسيتي والميكانيك. دونك هذه فيليير مزيانه. وكاين بليزيور دوط فيليير. دونك انا حاولت نعطيكم غير واحد 3 اللي بانوا ليا مزيانين مطلوبين، ولكن كاينين دوطخ فيليير اللي مطلوبين. غنحاولوا نهضروا بعدا على الثلاثه الاولين. دونك بالنسبه باغ اكزومبل الديفلوبمون انفورماتيك، دونك لي زافونتاج ديال هاد لا فيليير ديال الديفلوبمون انفورماتيك علاش هي مزيانه بزاف، تقريبا احسن ما كاين في التكوين المهني في ليستا. دونك اول حاجه ان التكنيسيان سبيسياليزي في الديفلوبمون انفورماتيك يقدر سوا يخدم كوم سالاريي، سوا يدير لونتربريز ديالو، سوا يخدم كوم فريلانسور فريلانس، سوا يمشي برا يكمل قرايتو ولا الخدمه برا على لترونجي، ولا يكمل قرايتو ليتود او ماروك. دونك هنا عنده بزاف ديال الحوايج يقدر يديرهم. دونك يقدر، لان الديفلوبمون انفورماتيك مطلوبه دابا، هي اللي كاينه دابا، لان راكم عارفين كلشي خدام بلي لي زابليكاسيون انسي دو سويت، لي تليفون بورطابل.
لي سيت ويب انسي دو سويت، سورتو مع هاد الجائحة ديال كورونا. دونك كلشي ولا اوتوماتيزي و انفورماتيزي. دونك هاد لو دومين ديال الديفلوبمون انفورماتيك لي تري تري دوموندي، سوا ا ليستا سوا في لي زوطخ ايكول. دونك ومطلوب هنا او ماروك، اوسي تري تري دوموندي ا ليترونجي. دونك هادي لا بروميير فيليير اللي نقدر ننصحكم بها. كاين اوسي قلنا الدوزيام فيليير هي تي اس جي او. دونك تي اس جي او هي تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دونتربريز، دونك كاين في السيكتور ا جي سي. دونك قبل ما ندوز هاد الفيليير تي اس جي او قلنا في السيكتور ديفلوبمون انفورماتيك كاينه في السيكتور انتيك. دونك كاين دوطخ فيليير تما مزيانين في الانتيك بحال باغ اكزومبل ريزو انفورماتيك، وكاين اوسي باغ اكزومبل ملتي ميديا تا هو مزيان. وكاين دوطخ فيليير. دونك نتوما تشوفوا لاش تترتاحوا. كاين بالنسبه للاي جي سي كاين فيليير تي اس جي او تكنيسيان سبيسياليزي اون جيستيون دونتربريز، حتى هي مزيانه و حتى هي فيها الخدمه بزاف سورتو في المغرب. دونك كاين الخدمه بزاف صراحه في المغرب، وتقدر حتى هي راه بغيتي تكمل قرايتك ولا تمشي برا، ولكن ماشي بنفس الدوغري، ماشي بنفس الدوغري ديال الديفلوبمون انفورماتيك. هي الخدمه بزاف سورتو في المغرب. وكاين مع دونك هنا تي اس جي او خص يكون عندك حتى هي مع لي لونغ بحال الديفلوبمون انفورماتيك. دونك ركزوا على لي لونغ. تي اس جي او سورتو تتبغي الفرونسي، الديفلوبمون انفورماتيك تتبغي الفرونسي و لونغلي. دونك هنا ركزوا على هاد القضيه. دونك تي اس جي او مزيانه. كاين اوسي دوطخ فيليير في هاد السيكتور ديال الاي جي سي بحال الكوميرس، هي حتى هي مزيانه، حتى هي مزيان. دونك كاين دوطخ فيليير حتى هما مزيانين، تشوفوا نتوما باش ترتاحوا. دونك غنعطيكم غير الاكثر طلبا تقريبا اللي بانت ليا. دونك هنا تي اس جي قلنا تيخدموا بزاف حتى هما في المغرب. تري بيان. كاين اوسي نعطيكم ان اوتر سيكتور بحال ديال الميكانيك ولا الالكترونيك. كاين هنا الالكتروميكانيك. دونك الالكتروميكانيك هنا لافونتاج ديال هاد لا فيليير انا تتجمع جوج حوايج، تتجمع بين الالكتريسيتي وبالميكانيك. دونك فيليير تري تري امبورطونط، لان بحال تتشد تقريبا ان ميتيي ديفيرسيفي في الالكتريسيتي والميكانيك. دونك هاد الفيليير حتى هي مطلوبه سيرتو مع القطاع ديال لايرونوتيك تبارك الله والاوطوموبيل في المغرب. وتا هي تقدر تكمل قرايتك وتقدر تخدم، تقدر تمشي حتى برا، ولكن بيان سور ماشي بنفس الدوغري كما قلنا ديال ديفلوبمون باغ اكزومبل انفورماتيك. ولكن مطلوبه هاد الفيليير راك ترتاح فيها، لان خصها تعرف ان شويه فيها شويه الفيزيك وفيها شويه حتى هي الميكانيك انسي دو سويت. دونك هنا خص تشوف فاش ترتاح نتايا. دونك هادي فيليير حتى هي مهمه مطلوبه. دونك حاولت نقطع عليكم 3 فيليير اللي مطلوبين. بالنسبه للانتقاء في هاد الفيليير كاين شويه الانتقاء سيرتو هاد الاعوام الاخيره بحال دابا غالبا. دونك على حسب المدينه وعلى حسب السونتر. كاين دي سونتر بيان سور الانتقاء تيكون على 14 ولا العتبه ولا 15. كاين دي سونتر اللي على 12. كاين دي سونتر ميم يقدروا يوصلوا في بعض البلايص المدن الصغيره ولا اللي ما معروفينش. لي سونتر اللي فيها لي سونتر يلاه جديد العام الاول ديالو ولا لا فيليير يلاه تكريات يقدر يوصلوا ميم 11 ولا 10 فوزافي د لا شونس. مي الاغلبيه تكون فيهم انتقاء هاد لي 3 فيليير اللي عطيتكم. دونك حاولوا تكون عندكم دو بون نوت ان شاء الله في البكالوريا. دونك ومن بعد دونك هاد لي فيليير راه كما قلنا نتمنىكم توفقوا وتكملوا قرايتكم ولا تخدموا ان شاء الله بهم ولا تمشيو برا انسي دو سويت. دونك هادو كانوا غير كيلكو فيليير اقتراحات اللي مطلوبين بزاف. ولكن كاين دوطخ كما قلنا دوطخ فيليير مطلوبين. الواحد يشوف النصيحه، شوفوا داكشي اللي ترتاحوا ليه واللي عزيز عليكم باش تعطيو فيه. دونك اي دومين درتو حاولوا تعطيو فيه مزيان، تاكسيليو فيه. ماشي تبقاو تجيبوا 10 ولا دونك تنجحوا ب10. دونك حاولوا تجيبوا 16 17 انسي دو سويت. والله يسر الامور. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.